السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة إيتيد فاسيل مع فيديو جديد من سلسلة بروغراماسيون اون في بي اكسل. نتمنى ان شاء الله تكونوا كتستافدوا معنا، ولا عندكم اي سؤال خليوه لينا في كومنتير. كيف شفنا في الفيديوهات الاولى تعرفنا شنو هو في بي اكسل، شنو هما لي زوبجي وكيفاش كنديروا لاكسي لدوك لي زوبجي. اليوم ان شاء الله غنتعرفوا كيفاش نديفينيو لي فاريابل وكيفاش نافيكتيو ليهم دي فالور، وغنساليو بواحد التمرين دابليكاسيون. كيف كتعرفوا اول حاجه كنتعلموها ملي كنبغيو نكتبوا بشي لونغاج هو انا نديفينيو لي فاريابل، حيت هما اللي كنبقاو نمانيبيليو باش نكتبوا الكود ديالنا. اليوم ان شاء الله غنوريكم كيفاش كنحلوا ليكسيل ديالنا. كيف قلت لكم الا بغينا نديروا لاكسي الكود يا كنضغطوا على الت اف 11 ولا كنمشيو للفيزيال بازيك بحال هكايا. باش نكتبوا الكود ديالنا كيخصنا الموديول، كنمشيو لانسيرسيون موديول. هنايا فاش كنكتبوا الكود ديالنا كنديروا كيف قلت لكم من قبل باللي في الموديول كنكتبوا يا موديول يا بروسيدور يا فونكسيون. حنا دابا غنتعرفوا على البروسيدور، ومن بعد ملي غنتعلموا على لي بوكل ملي غنتعرفوا على لي بوكل وكيفاش نكتبوا الكود ديالنا مزيان غنمشيو لي فونكسيون باش نتعلموا كيفاش نديفينيو لي فونكسيون ونصاوبوا دي فونكسيون ان شاء الله. كنكتبوا اول حاجه صاب، كنكتبوا السميه ديال البروسيدور، نديرو مثلا في بي ا كنديرو اوكي. عطينا البلاصه فين غنكتبو الكود ديالنا. كيف كنعرفوا شنو هما الاهم كان باش نديفينيو واحد الفاريابل كيخصنا نعرفوا شنو هو التيب ديال داك الدوني اللي غنافيكتيو لداك الفاريابل. وما بين الاهم اللي كنستعملو غالبا اونتيي، ديسيمال، شين كاركتير وبوليان ودات. هادو غالبا اللي كنستعملو. غنتعرفوا على كيف كل واحد فيهم كيفاش نديفينيو وكيفاش نافيكتيو ليه فالور. نبداو بونتيي. كل مره كنبغيو نديفينيو فاريابل كنكتبو جيم سميت الفاريابل، نديرو نومبر اونتيي باش نبداو بتيب اونتيي، كنديرو از وكنكتبو التيب ديالو اونتيي. هنايا كتكتب انتيجر، كي كتشوفوا راه كيطلع لينا هنايا، يكفي اننا نكليكيو عليه. اوكي، ها هو ديفينا لنا واحد الفاريابل دو تيب اونتيي، يكفي اننا نافيكتي له واحد لا فالور اللي هي اونتيي. كيفاش غنديرو ان بي اونتيي يعني سميت داك الفاريابل ديالنا ايغال هي باش كنديرو لافيكتاسيون وغنديرو ليه مثلا 15. ها هي الديفينو افيكتنا ليه لا فالور. دابا ندوزو للتيب ديسيمال، كنديرو كيف ديما جيم سميت الفاريابل ان بي، نديرو سميه مثلا ان بي فاغول از سينجل. نقدروا نديرو سينجل، نقدروا نديرو دبل. كيفاش كنافيكتيو لا فالور ان بي فاغول ايغال مثلا 1 2 3 بوان. حنا افيكتينا ليه واحد لا فالور. مادام ما طلعش لينا حتى شي كاز اللي كتدل على انه ايرور راه ما كاينش ليرور. دابا ندوزو لشين كاركتر. شين كاركتر هي كلمه تكست ستان تكست. كيفاش كنديرو جيم var text par exemple. هادو السميات دي فاريابل، وهادو اللي غنكتبو موراهم دي تيب as string. ها هي وغنديرو اوكي. دابا غنافيكتيو ليه فالور، نديرو var text reçoit. باش ان تكون شانت كاركتر كنديرو جيمي كنديرو تكست مثلا كلمه دابا افيكتيو عليها. هي تافيكتات ليها. دابا غندوزو لدي تيب دات. شي فاريابل حنا بغينا يكونوا فيه لي دات، الشهر نهار الشهر والعام. كي كنديرو جيم var date باغ اكزومبل سميتو يعني فاريابل اللي كيكون عندنا دات، هادي غير سميه اختاريتها as date.
از دات. دابا غنافيكتيو ليه واحد لا دات var دات تكون تكتب بنفس الطريقة دات حيت سمية غصبة فاغول 06.02.2011 باغ اكزومبل. دابا غندوزو واحد الفاريابل لي تا هو كنستعملوه بزاف في لي كود ديالنا لي هما واحد التيب دو فاريابل بوليان لي كيقبل true ولا false. ديم var بوليان باردون هادي سمية لاصقة از ديرو هاهي بوليان. اوكي هنايا ملي غتبغي تافيكتي لواحد لا فالور هو يعطينا نختارو حيت هو كيقبل غير ترو ولا فولس. غنوريكم كيفاش. هو سوا هاي فولس ترو مثلا ترو سيرو. نقدروا نزيدو وحده اخرين لي مثلا في حنا بغينا نخدمو واحد الفي بغينا نخدمو بها غنهزوها نافيكتيوها لواحد الفاريابل. كيفاش غنديرو باش انا نديفينيو في ونافيكتيو لها غنتعلمو دابا حيت كيفاش نافيكتيو لها مختلف على لي فاريابل وحدين اخرين. كيفاش كنديرو ديم var في var في از كيف قلت لكم من قبل بلي راه في هي واحد لوبجي اللي كيكون سميتو worksheet as work sheet. هاي اوكي. وين كيفاش نافيكتيو ليها وهاد الفاريبل اللي ديفيني كيفاش نافيكتيو ليها واحد الفاي كنديرو set var زعما السميه ديال داك الفاريبل ديالنا فاي وغندير ليه غصوه غنديرو sheets السميه ديال ديك الفاي اللي بغينا نافيكتيوها لهاد الفاريابل. غنحلها غير في وحده غندير وسميتها كيف كتشوفوا هنا في 1. نقدروا نبدلوا لها السميه كيف بغينا. نقدروا نديفيني واحد لا كونستانت يعني واحد لا فالور اللي بغينا نبقاو نستعملوها في الكود كامل وما بغيناش اشاك فوا نكتبوها غنبقاو نديرو غير لابيل داك الفاريابل. كيفاش غنكتبو const نديرو السميه ديال كونستانت مثلا var constant as ونديرو التيب ديال ديك لا كونستانت مثلا دابل. ما وريتكمش دابل شنو هي دابل. بلاتي عندي خطا هنا حيت في لا كونستانت كيخصني افيكتو ليها لا فالور ديالها من الاول ماشي كنديفينيو عاد كنديرو لافيكتاسيون كنافيكتيو ليها لا فالور ديالها من الاول حيت كتبقى كونستانت في الكود كامل. از دابل ندير 12 مثلا 5 سي بون. يعني دابا انا هاد فار كونست غيكون فيها 12.5 في الكود كامل. يكفي اننا وقت ما احتاجيتو ندير ليه لابيل. كيبقى عندنا كيفاش نديفينيو واحد طابلو من بعد بيناتهم باسباس باش يبان لكم كل واحد بوحديتو وما يتخربق لكمش هادشي. ساهم كيف قلت لكم دابا ندوزو نديفينيو واحد طابلو ديما كنحتاجو باش اننا نخبيو دي دوني باش من بعد نخدمو بهم نستوكيو فيهم دي دوني. كيفاش كنديفينيو كنديرو ديم ما نقدروش كنديرو ديم السميه ديال الطابلو قوس كنديرو ليني نومبر د ليني و نومبر د كولون. وليني راه هنايا في بي ا كيبدا عندنا حساب من زيرو. مثلا الا حنايا عندنا 3
بغينا 3 في لي لينيا و 4 في لي كولون، ما عادش نجي ندير هنايا 3,4. لا، غندير 2,3 حيتاش كيبدا ليا الحساب من الزيرو. نوريكم دابا كيفاش ملي نبغيو نافيكتيو دي فالور. مثلا ندير غير 1,2 از وندير لو تيب دو فاريابل، لو تيب دو دوني اللي غنستوكي انا في هاد الفاريابل، مثلا انتيجر. اوكي، ها دابا طابلو راه ديفينينا، خصنا افيكتيو لي فالور. كيفاش غنديرو؟ غنديرو لابيل السميه ديال الطابلو، طابل كنبداو كيف قلت لكم من زيرو، يعني نديرو 0,0. هذه هي اول فالور ديالنا، اول كاز من طابلو. طابل 0,0 هادو هما لي كوردوني ديالو، افيكتيو لي شي فالور. كاين ايغور علاش؟ حيتاش نسيت 0 باش نافيكتيو. من بعد غندوزو مثلا لطابل 0,1، هادي لا كاز 0,1 نافيكتيو لها تحت الفالور اكسيتيرا اكسيتيرا. دابا تعلمنا كيفاش نديفينيو دي فاريابل. لي تيب د فاريابل اللي كنستعملو بزاف ديسيمال، ديسيمال، شين د كاركتير و لونتيي. عرفنا كيفاش نديرو الكونستانت، عرفنا كيفاش نديرو واحد الطابلو. دابا غندوزو واحد التمرين ديال التطبيق. واحد الحاجه حتى هي نسيت قبل ما نقولها لكم، هي انه كاين واحد 3 الانواع ديال لي فاريابل. مثلا فاريابل لوكال، لي فاريابل لوكال هما اللي كنديفينيوهم في الداخل ديال واحد البروسيدور. مثلا هذه بروسيدور هي كتبدا بصاب وكتسالي بانصاب. كاع هاد لي فاريابل اللي ديفينيت في الداخل ديالها هما لي فاريابل لوكال. يعني انا ملي غنجي غندير واحد صاب في بي جوج باغ اكزومبل، انا ديفينيت واحد البروسيدور واحده اخرى، ما نقدرش نجي ندير لابيل ولا نخدم بلي فاريابل اللي انا ديجا ديفينيت هنايا، حيت هما دي فاريابل لوكال اللي مديفينيين في الداخل ديال هاد البروسيدور، يعني ما نقدرش نخدم بهم من غير في الداخل ديال هاد البروسيدور. وين كاين واحد التيب ديال الفاريابل اللي كنقدروا نخدموا بهم في كاع لي بروسيدور في واحد الموديول. كيفاش كنديروا؟ قبل اول بروسيدور غنجي نديفيني، مثلا ندير جيم نو از انتيجر، مثلا واحد لونشي اللي بغيت هاد الفاريابل نخدم بيه فيهم كاملين. هاهو تعزل بوحدو. علاش؟ هاد الفاريابل هذا نقدر ندير ليه لابيل في كاع لي بروسيدور، حيت هو مديفيني الفوق ديال الموديول. يعني اي فاريابل بينا نخدمو به في كاع لي بروسيدور كنديفينيوه الفوق ديال الموديول ديالنا. وكاين عاوتاني واحد النوع ديال لي فاريابل الا بينا نخدمو به في كاع لي موديول، حيت ما كاينش غير هاد الموديول. نقدر نجي ندير انسيرسيون موديول ونكتب دي كود اخرين في موديول اخر، ونزيد اوطون ديال لي موديول اللي بغيت واحد الفاريابل اللي نبقى ندير ليه لابيل هنا وهنا وكاع لي موديول اللي عندي، نسبق ليه بابليك. ندير بابليك ونجي ونديفيني الفاريابل ديالي as integer. فوالا كنديرو جيم. هاد الفاريابل نو كنقدر نخدم به في كاع لي موديول، يعني في البروجي ديالي كامل، حيت هذا كيتسمى بروجي. في البروجي ديالي كامل نقدر نخدم بهاد الفاريابل، نديرو واحد الريزومي. بغينا نخدمو واحد الفاريابل بغينا نخدمو به في البروجي ديالنا كامل، يعني في كاع لي موديول كنسبقو ليه بابليك. ولا بغينا واحد الفاريابل بغينا نخدمو به في كاع لي بروسيدور دان موديول كنكتبوه هو الاولاني، يعني اول حاجه كنكتبوها في الموديول كيكون هو داك الفاريابل. بغينا واحد الفاريابل نخدمو به غير في الداخل ديال البروسيدور ديالنا، كنبقاو نديروه في الداخل ديال البروسيدور. دابا غندوزو لواحد التمرين دابليكاسيون.
اللي هو هذا. تقدروا تحبسوا الفيديو حتى تشوفوا ليكزارسيس، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش اننا نصحوه. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. اشتركوا معنا في القناة، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الفيديوهات. الا كاينه شي بارتي ما فهمتوهاش ولا اي حاجه بغيتو تعرفوا على في بي اكسل، يكفي انكم تخليوها لي في كومونتير. وكنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا هادشي اللي شرحت اليوم، ونتلاقاو في فيديوهات جايين باش اننا نكملوا التعلم ديالنا كيفاش نكتبوا واحد الكود في بي اكسل.